علي تستهلكوا في الأسبوع الكل ابتداء من 3 دينارات. ديما بونوس valable vers tous les opérateurs. البونوس يتبدل مع أورانج. احنا بلادنا نحبوها وفي عينينا نحطوها، شرفنا بالبارود بحال فونتازيا طول سنة. احنا حلقنا يدويو وفي كل مكان صوتنا معروف. احنا وقفة وحدة نقومو كياس محرقة، احنا شادين علينا بقسامة، نحلفو ونتكتفو. الخرجة تاعنا مشهورة بالجنة بتاعنا ودخلنا في التاريخ. يا اخي احنا وحدنا مثلنا العرب في جنوب افريقيا. احنا جمهورنا نفرحوا، احنا فريقنا نفتخروا، احنا لكاس العالم مازال نروحوا، احنا لي زانجيريان يبين علينا. جيزي تعيش الجيري. كل حد جمعيتي تكور، زعما الطقس منور ولا الحظ في وجهه يدور. عليك بواباب، بوابة تدخل بها عالم الرياضة، الأخبار، الحظ والطقس، بخلاف اللوجوات والألعاب والرنات. تونيزيانا انت الأولى. هيا واباب اب. جيزي الراعي الرسمي للوناف نسمة كاب. سادة المشاهدين أينما كنتم عسلامة ومرحبا بكم. هذه ناس سبور، موعدكم مع الرياضة المغربية والعالمية، كل نهار اثنين بالطبيعة على قناة نسمة. الأسبوع هذه نسخة إفريقية نجم نقولوا قارية بالنسبة للناس سبور. باش نبداو برشا مواضيع قبل ما نخلطوا رابطة الأبطال الإفريقية لكرة القدم وكأس الكونفدرالية الإفريقية، باش نحكيو على كرة اليد وعلى كرة التنس. مرحبا بك مصطفى عروس موجود معنا اليوم. مرحبا بك. مرحبا بك للميادين الأسبوع هذا. مرحبا بك مهدي، مرحبا بضيوفنا الكل، مرحبا بكل مشاهدين قناه نسمة. الى جانبك حاتم منامنا الصحفي مختص في كرة اليد. مرحبا بك حاتم. مرحبا بك. رجعتوني شويه لكرة اليد ويامات مع الكونفدرالية الافريقية، وانا نجم نقولوا فخور انه رئيس جديد في الكونفدرالية، ونجم نقولوا عهد جديد ان شاء الله على يده كرة اليد تنجح ان شاء الله. هذا اللي نتمناه بديع بن جماعه. مرحبا بك. مرحبا بك مهدي، مرحبا بالمشاهدين والحضور الكل. مرحبا زاد بسي حاتم استاذنا واخونا العزيز وضيوفنا اللي جاونا من الاتحاد الافريقي لكرة اليد. حبيت نستسين نكملوا احنا بلقطة الاسبوع. حبيت نبدا بنكتة الاسبوع. نكتة الاسبوع كان المخرج نتاعها الرابطة التونسية لكرة القدم. السبورتينغ الموكنين والاهلي الماطري لعبوا نون برينسيپ يلعبوا ماتش ويكلو. بعد دي انسيدون صاروا في الماتش، العقوبة باش تجي ويكلو على ويكلو، خمسة وخميس علينا. والسؤال يبقى مطروح بالطبيعه باش نرجعوا للموضوع باكثر حده في باقي الحصه. معنا ايضا يزيد سعادي نائب رئيس الكونفدرالية الافريقيه لكره اليد ونائب رئيس الجامعه المغربيه الملكيه المغربيه لكره اليد. مرحبا بك. للتصحيح فقط، انا ماشي نائب رئيس الاتحاد الافريقي، انا رئيس لجنه سي بي دي، بمعنى تطوير وكره اليد ونشر كره اليد. مرحبا بك ومرحبا بجميع المتابعين ان شاء الله في المستقبل يكون لو تيتر. مرحبا بيا في وسط العائله اللي كنت كنتمنى دائما ان نكون بجواركم، وكنرحب كذلك بالمشاهدين الكرام في كل المغرب العربي، وفرصه كبيره اننا نتكلموا على كره اليد في هذه القناه العزيزه. إلى جانبك رئيس الكونفدرالية الإفريقية والاتحاد الإفريقي لكرة اليد مسيو مونسيرو أغيمو. مرحبا بك، هذا شرف كبير لنا أنك تكون موجود معنا. مرحبا بك. Tout à fait, c'est un honneur partagé. Je suis très heureux d'être dans vos locaux sur invitation, n'est-ce pas, de la télévision NESMA pour partager un certain nombre de préoccupations et surtout, n'est-ce pas, pour bénéficier de l'attention nourrie de cette télévision et puis des acteurs potentiels du handball tunisien et africain.
إذا مسيو مونسيرو ريمو يقول أنه فرحان موجود هوني في لي لوكو تاع نسمة، وخاصة باش تحلى كرة اليد بالأنظار تاع الجماهير اللي تستحقها. لكن سبب حضورك في الاستوديوهات نسمة اليوم والندوة الصحفية اللي باش تعقد غدوة في مقر نسمة هو عقد تم إمضاؤه من طرف الاتحاد الافريقي لكرة اليد وقناة نسمة لمدة 10 سنوات، وفيما يخص كل الدورات المنتخبات والأندية اللي منظمة الاتحاد الافريقي لكرة اليد. Tout à fait. Je suis venu, comme je l'ai dit tantôt, sur invitation de la télévision NESMA pour que nous puissions harmoniser nos points de vue sur un document qui va nous lier à long terme et bénéficier, n'est-ce pas, du soutien de cette chaîne pour rendre visibles nos activités. Vous savez, il y a beaucoup de choses qui se font au niveau de la Confédération africaine de handball, mais on a besoin de les rendre visibles pour bénéficier d'un appui plus nourri. Et je crois que c'est ce qui justifie ma présence ici. إذا يقول أنه كرة اليد قاعدة تتطور وحاجتها بالطبيعة بالوسائل الإعلام كما قناة نسمة باش تكون عندها رؤية للعالم والجماهير العريضة. أيضا نسمة كانت أمضت عقد أيضا مع الجامعة الملكية المغربية ومع النادي المغربي لتطوير الرياضة في البلاد. كان تحكينا أكثر. هو المغاربة عموما ومحبي كرة اليد جد مسرورين أنهم يوقعوا مع إنسان اللي بدات تكسب تعاطف كبير في المغرب، وهذا كذلك يدخل في إطار دعم كرة اليد الإفريقية. وقعنا شراكة مع نسمة فيما يخص الجامعة لدعم الأندية كل هذه الاتحاد المغربي ديال القسم الوطني الأول اللي الآن جميع الأندية كتلعب بحملة الإشهار ديال نسمة. وكاين عقد شراكه خاص مع نادي ديال حي شعبي اللي معروف في مدينه الدار البيضاء اللي هو درب السلطان، حي اللي مهمش ارتأوا الناس ديال نسمة انهم يدعموا هذا النادي اللي في ظرف 3 سنوات كيصعد للقسم الوطني الاول وكيلعب ادوار كبيره في البطوله المغربيه. سيد رئيس كنت تفسرنا علاش مدة العقد هذه 10 سنوات، مش متعودين على عقود بالمدة هذه باش خلي لكم معناها فرصة باش تخدموا أكثر على المدى الطويل لبناء معناها شراكة تخليكم تبنيوا مشاريع معناها على قاعدة صحيحة؟ Tout à fait. Vous savez, aujourd'hui, le mariage est forcé entre, je dirais, la presse, je dirais plus précisément la télévision et le sport. En d'autres termes, je dirais, est-ce que le sport et les sportifs peuvent, disons, évoluer sans le regard des masses médias? Est-ce que les médias aujourd'hui également n'ont pas besoin du mouvement sportif? Je crois que ce mariage qui s'impose à tout le mouvement sportif s'impose également à la Confédération africaine de handball. Nous sommes très heureux d'avoir identifié ce partenaire pour que nous puissions traduire ce mariage très harmonieux au profit du handball africain. Et vous savez aussi que chacun a son champ. La chaîne ESMA a son champ, a ses prérogatives. De la même manière, la Confédération africaine de handball a ses prérogatives, a son champ. Le plus important, c'est de pouvoir définir un champ consensuel pour que chaque partie puisse trouver, n'est-ce pas, son compte. Et c'est ce que nous sommes venus faire. Nous travaillons dans ce sens. Si on arrivait à trouver un contrat de longue durée, ce serait tant mieux pour les deux parties. إذا سيد الرئيس يقول أنه هذه شراكة تحاول تربح الطرفين، الإعلام من جهة بطبيعة اللي حاجته باش يكون عنده يد في الرياضة، وبطبيعة أيضا الرياضة اللي لازمها تتطور بالإعلام. يقول أيضا أنه المدة تاع العقد مهمة جدا ليتمكن أنه الشراكة هذه ولا العرس هذا يقول هو ما بين الزوز أطراف يخدموا على قاعدة صحيحة. حاتم تفضل. أنا نحب نتوجه بسؤال مسيو أريمو. نعرف أن مسيو أريمو ملي كان عضو ثم سكرتير جنرال وتوا رئيس، معناتها شرعيته لا جدال فيها في وجوده على رأس هذا الهيكل. مسيو أريمو نعرف من اللي تبعت 25 سنة مش كل الكونفدراسيون أفريكان كان ديما في التنظيم المسابقات نتاعها، عدم الانتظام في المسابقات، لخبطة دائما على مستوى البرمجة، مستوى المقابلات، وهذا دائما بسبب المشاكل المادية للفرق الإفريقية. اليوم أول مرة الكونفدرالية الأفريقية تمضي عقد شراكة مع قناة تلفزية، وتعرف أنت مدى أهمية
التوقيت والمواعيد وتثبيت المواعيد بالنسبة لقناة التلفزية أو بالنسبة لبيع حقوق. هل أن الكونفدرالية الإفريقية ستقطع نهائيا مع ربما الارتجال اللي كان يميز نشاطها في الفترات السابقة، فترة يابو وما قبله؟ باش نوضح أكثر، معناتها تحديد المواعيد بصفة نهائية في كل المسابقات في الذكور والإناث تكون معروفة من هنا ل10 سنوات حتى التسويق يتم. ثاني حاجة الفرق تكون معروفة، لأنه مش نقعدوا لآخر وقت لدريال مينوت وعلى نستناو شكون باش يجي. احنا وصلنا تبدا الكومبيتيسيون وناس وثم بلدان تجي وقت الكومبيتيسيون تتعاود الكالندري. اور هذا ما ينجمش يمشي مع التلفزة تحترم روحها وتحب تسوق على مستوى عالمي. هل أن تخمم الكونفدرالية باش تعمل تصفيات على مستوى لي زون باش تكون نقول نعمل أنا وشامبيون دافريك دو 8 ايكيب سلمون، باش سواء كان هذا نحكي في الكلوب ولا كذا في المنتخبات؟ هل ان عندكم استراتيجيه واضحه، خاصه كما قلت تعديت بكل مراحل وشفت لي ديفو ولي ديفايونس اللي صاروا؟ Merci beaucoup. Je crois que c'est l'occasion de rendre hommage aux premiers acteurs du handball africain, parce que c'est sur ce qu'ils ont pu réaliser qu'aujourd'hui nous essayons, n'est-ce pas, d'apporter un plus. C'est vrai, depuis l'avènement de la nouvelle équipe, depuis 2008, nous nous sommes permis de faire l'état des lieux et on a constaté, n'est-ce pas, qu'on présente une organisation technique, administrative et financière trop modeste pour espérer créer les conditions favorables à un développement harmonieux du handball africain, si on veut du moins resserrer l'écart qui existe entre le niveau africain et le niveau mondial, dans la mesure où la référence reste le niveau mondial. On ne peut rien sans ressources financières, qu'on le veuille ou non. Il faut avoir les hommes, c'est vrai, c'est les premières ressources, mais il faut pouvoir disposer des moyens. Et rechercher les moyens appelle forcément la présence des médias. Solliciter les médias appelle une organisation sérieuse. Et c'est pour cela que nous nous investissons assez sérieusement pour que nous puissions régler les problèmes, je dirais, élémentaires, à savoir, par exemple, comme vous l'avez indiqué tout à l'heure, disposer d'un calendrier à temps pour permettre de vendre à la structure comme celle-ci, de vendre les matchs aux pays qui sont intéressés. Nous avons sensibilisé les fédérations à cela. Je prends l'exemple prochain de la compétition qui va avoir lieu au Cameroun. Nous connaissons déjà les équipes, n'est-ce pas, qui sont inscrites. Nous avons déjà procédé au tirage au sort. La publication est faite. Je crois que c'est un exercice qui nécessite la complicité des fédérations nationales, nonobstant les difficultés qu'elles rencontrent dans leurs pays respectifs. C'est vrai, les pays de l'Afrique du Nord sont épargnés de ces dispositions quelque part, mais les pays au sud du Sahara, nous devons les accompagner, les former, sensibiliser les décideurs politiques, et nous sommes à cette étape présentement. Je crois que nous sommes en train de voir le bout du tunnel par rapport au sérieux qui doit caractériser nos manifestations, et pour pouvoir bénéficier de l'appui des partenaires potentiels qui sont quelque part cachés dans l'ombre. سمح لي قبل ما تترجم حاضر روحك في الترجمه باش نكمل سؤال. هل ان وجود مثلا حصر الفرق المشاركه مع الدعم المادي من ربما من النسبه ولا كذلك حتى من السبونسور الاخرين يخليكم مثلا تساهموا انتم في التمويل، بل تعرفوا المشاكل اللي تعاني منها بعض المنتخبات والفرق في التمويل حتى باش تخلصوا لي فواياج؟ مانيش نخلي السيد رئيس الكونفدراليه الافريقيه الاتحاد الافريقي لكره اليد يجاوب توا، باش نرجعوا للموضوع هذا بعد ما نشوف بعض الصور. لكن ذكروا اللي قال السيد رئيس الاتحاد الافريقي انه نوجهوا شكر للي خدموا كره اليد قبلنا منذ ما جينا قمنا بتقييم الوضع، مش ديما فما الامكانيات باش نرتقي بكره اليد. المال والماده اهم حاجه، والاعلام هوني يدخل في اللعبه لحل المشاكل اللي يمكن تبدو بسيطه او بديهيه لكن صعيبه برشا من الداخل حل. مثال الدوره القادمه اللي باش تدور في الكاميرون احسن مثال في محاوله تطوير العقليات والحرفيه كي سنسال بشويه بشويه. اذا في اطار كره اليد الافريقيه باش نرجع لك الاجابه نتاعك بعد ما نشوفوا الصور هذوما اللي يحكيوا لنا بالطبيعه على مشاركه النجم الرياضي الساحلي والصعوبات اللي يلقاها في السوبر كوب والدوره القادمه البطوله الافريقيه للانديه الفايزه بالكاس، وايضا صعوبات اللي تعاني منها الانديه التونسيه منذ العوده الى النشاط منذ اسبوعين. نتفرجوا مع بعض. انعقد يوم امس باحد نزول ولايه نابل اجتماع جمع رؤساء وممثلي انديه القسم الوطني الاليف لكره اليد لدراسه المشاكل والصعوبات الماليه اللي تعاني منها الفرق
وعدم حصولهم على مستحقاتهم من طرف الجامعة، وزارة الشباب والرياضة ومن عقود الاستشهاد. تعرف اللي الناس اللي قاعدة تمول اليوم في الجمعيات في ظل الظروف الحالية، في ظل ظروف الشركات هذه، وفي ظل الظروف اللي معناتها الشامبيونة قاعدة تتلعب من غير جمهور، برشا ناس تتسائل معناتها يقول لك أنا باش نعطيك فلوس ما تعداش في التلفزة وما غير جمهور باش نعطيك